عمي ذنا طابوقات اريدك تدخلي للبيت كلهين. اي عمي صار هذول كلهين اطببهن هسه بساعة واحدة. ايش قد تامرني؟ ايش قد تاخذ؟ والله عمي انا ما اخذ هواي. 25. 25؟ اي ما يخالف اعطيك 25. إنه طابوقات شو مسويته؟ اي بيك خير وتدلل، اجي القاهن كلهن ماكو، بيك خير وتدلل عمي، والله من عيونه تتدلل. يلا راح اروح في ماله. يا الله. يا الله. واخلصين واخذ مسواق لاهلي، يا الله. يا الله والله عاشت ايدك مخلص الكلية، عاشت ايدك. يا عمي اي والله خلصتهن والحمد لله واشكر بساعة خلصتهن لك. هاي عمي هاي 10. شنو يا عمي؟ 10,000. احنا مو اتفقنا 25 يا عمي. شنو؟ 25؟ يا عمي شنو مسوي؟ بانا عمارة، إنها طابوقات دخلت للبيت، شو مسوي عمارة؟ ليش يا عمي احنا مو اتفقنا ما يصير هيك وانا تعبت وياك. طب عمو اذا اتفقنا شنو السالفة؟ إنها طابوقات، ادري شو مسوي انت بانا عمارة؟ رحم الله والديك عمي وجزاك الله خير الجزاء.